Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم حندير une nouvelle vidéo haul. Alors ça fait longtemps ما درت لكمش haul ملي رحت لا تركي. قلت اليوم pourquoi pas, vu que j'ai acheté pas mal de choses, pourquoi pas ندير لكم un haul. Et je pense qu'on va commencer tout de suite parce que sinon la vidéo elle va durer une éternité comme d'habitude. Voilà, on va commencer tout de suite. Alors الحاجات الاولين اللي حابه نوريهم لكم هما les parfums. Alors le premier parfum اللي شريته من عند le magasin Kalexa هذا c'est de la marque privée numéro 1 Paris. C'est la même chose qui m'a les Christian Dior collection privée تاعهم هذاك bois d'argent ou rose gypsy ou la gypsy, un truc comme ça. C'est la même chose sauf que Hada j'ai moins cher parce que Hada c'est le même parfum qui m'a le bois d'argent, c'est la même chose. Bolk moitié prix, une autre marque. Hada je l'ai acheté à 13 000 dinars, comme moitié prix, c'est pas cher. C'est cher oui, mais le bois d'argent quand même il donne 25 000 26 000, donc Hada j'ai قل عليه ou c'est le même parfum. Bref, d'ailleurs même le packaging جاي كيما هو يتحل كيما هكا. La bouteille جايه لداخل كيما هكذا. هذا c'est le 30 ml هاوليك. و عنده un parfum assez spécial, donc ماشي كامل الحي يعجبهم و ريحته بزاف قاطعه. دونك هذا ديروه غير في الشتا، اذا درتوه في الصيف عرفوا بلي حتموتوا مش حتقدروا تنفسوا. لو بارفان تاعو كيما قلت لكم قاطع عود، سي دو عود. هذا عود تاع العود، تسمى ما كاينش حاجه زعما سكري معاه شويه ولا نو، عود ريحته بزاف قاطعه. اذا راكم حابين تشروه لازم تشموه قبل باسكو سي ان بارفان تري سبيسيال، دونك شموه افون ما تشروه. مي انا سي لو ستيل دو بارفان اللي راني ندير فيه ان مومون و فريمون ما ندمتش كاع كي شريته باسكو ريحته بزاف شابه. لو دوزيام بارفان اللي شريته هو سي لو اولمبيا. ان فيت هذا صرات لي حكايه معاه، بعتوا لي اون بوكس وهذيك لا بوكس عمروها لي لداخل بهاد لو بارفان. دونك غير حليت لا بوكس ضربتني الريحه تاع لو بارفان هذا ديريكتومون. عيطت لها قلت لها واش درتي لي في لا بوكس لداخل؟ قالت لي درت لك الاولمبيا. غدوه من داك رحت جريت نشريه. البنات هاد لو بارفان امبوسيبل ما يعجبكمش. ان فيت هاد لو بارفان يعجب كامل الناس باسكو عنده اون اودور بزاف هايله، ني سكري ني ايبيسي، شغل عنده اون اودور شغل فريش، بزاف ريحتو شابه راني ندير فيه كل يوم كيما راكم تشوفوا. راني هنايا راني ندير فيه كل اليوم. سي جوست دو لا توري. ميم لو باكاجينغ تاعو بزاف شباب، جاي في الغوز جولد كيما هكذا. ريحتو بزاف هايل هاد لو بارفان et c'est juste un coup de cœur du moment. Le troisième parfum en fait ماشي انا اللي شريته، c'est un cadeau جاي هكذا. c'est le Narciso Rodriguez, c'est le eau poudré, je pense que اسمه هكا. en fait الداخل فيه parfum صغيور تحطه في الصاك و لو بارفان كيما هكذا جاي. ريحته هذا هبال تاع هبال. عنده اون اودور اللي نعرفها مي واسمها ما على باليش. bref نول في ديسكريبسيون تاع لي بارفان. مي ان توكا اذا راكم حابين تشموهم كاين بزاف لي ماغازان دوكا تقدروا تشموا لي بارفان. مي ان توكا جاي كيما هكذا. ولو بري نخلي لكم كلش اون بار دانفورماسيون، سبا با نقول لكم اشاك فوا لو بري. ان توكا هدايا لو بارفان rien à dire. Voilà pour les parfums. Côté soins ما شريتش حاجه بزاف. جا اشتي نقولوا 4 حاجات مي بون سي با كامل دي سوان. الحاجه الاولى اللي شريتها هو هدايا دو لا مارك فيكتوريا سيكريت، دونك سي ان لي بور لو كور في 236 ملل كوميم. هذا شريته من عند المغازان ريحانه. جاب كامل لا غام تاع لي بور لو كور، كامل لي سونتور. جاب بزاف حاجات من لا مارك فيكتوريا سيكريت وانا حرت واش ندي كوم سونتور. ان فيت عنده لو بري تاع هادوما ما تصيبهمش ايور تصيبهم 3900 4000 دينار، مي ان فيت هو يبيع فيهم 2900 برك وعنده كامل لي سونتور. حرت واش ندي تالمون كامل ريحتهم شابه. مي ان فيت مع الاخر ديت هدايا باسكو ريحته بزاف شابه وعجبتني بزاف. سي لو كونفيتي فلاور، ريحته بزاف شابه فريمون. غير روحوا شموه باسكو عجبني بزاف. دونك ديت هذا مي جو بونس كنزيد ندي باسكو على بالي مش حنصيبهم بهذا لو بري. من عنده تاني ديت هدايا دو شي لوريال، سي لو ستوديو برو سموث ات
bref. En fait هدايا c'est une crème lissante, en même temps c'est un protecteur de chaleur تاع 230 degrés. ما عندوش ان effet collant في les cheveux, ما يخليش لي ريزيديو شغل بيوضه هكا في شعركم با دو تو. دونك انايا هدايا نستعملو قبل ما نجبد شعري كي يكون شعري مشمخ، نديرو في كامل في لي بوين تانيك نعمر ونجبد شعري ومن بعد هكا ما يتحرقليش شعري و يقعد ليس وبغيون. فوالا باسكو اشاك فوا تقولوا لي مانا شعرك يبريي، دونك ان فيت نستعمل سو جون دو برودوي باش ما يتحرقليش شعري. ديت une huile éclaircissante de la marque Skineal. En fait انا عندي لو ماسك عجبني، دونك قلت pourquoi pas نزيد نتيستي d'autres produits من هاد لا مارك فيو كو هاد لا مارك ماشي غاليه. هاد الويل شريتها ب 60000، شريتها من عند لو ماغازان ريحانه باسكو عنده كامل لي برودوي تاع سكينيال. دونك ديت هاد الويل éclaircissante. en plus عجبني لو باكاجينغ باسكو فيه اون بيبيت هنايا في لو باكاجينغ، دونك راني نستعمل فيها en ce moment. je sais pas واش نقول عليه، mais en tout cas كي نستعملو بيان نقول لكم لو ريزولتا. Et enfin ديت هدايا le dissolvant تاع سيفورا pour les pieds باسكو حبيت نسييه. chaque fois نشوف يهضروا عليه قلت pourquoi pas ندير نسييه، دونك ديتو مازال ما سيتوش مي بون. alors pour le make-up راح نوريكم لي باليت، مي مش حنوريكم كلش باسكو كاين لهم مخبيين وما صبتهمش وعجزت نحوس عليهم، مي بون راح نوريكم اللي كانوا في طريقي دونك جبتهم باش نوريهم لكم. لا بروميير باليت اللي شريتها هي تاع لونكوم اللي داروها مع سونيا ريكل، جايه كيما هكا. ان شاء الله بركاكم تشوفوا لي باكاجينغ بزاف شباب. الباكاجينغ الداخل جايه بزاف شابه، سي دو لونكوم، جايه كيما هكذا كيما راكم تشوفوا، و فيها دي كولور بزاف شابين. الداخل فيها ان بانسو، والداخل هم ليك لي كولور اللي فيها، وهنا تحت تسيبو دي روج ا ليفر دي روج ا ليفر كريم. فوالا فيها بزاف لي كولور شابين، سورتو هذا اللي جاي هنايا فريمون بزاف شابه. دونك هذا سي اون باليت تقدروا تستعملوها تو لي جور، عجبني بزاف وشريتها من عند المغازان ريحانه باسكو جاب اريفاج جديد وجاب بزاف حاجات شابين. دوكا لي باليت كاع راح نوريكم شريتهم من عند المغازان ريحانه باسكو سي لو سول مغازان اللي كي ندخل ما نقدرش نخرج بيديا فارغين وما نقدرش ما نشري والو باسكو اشاك فوا يجيب حاجات جدد ودي بري ما نصيبهمش اير، دونك على بها اللي نشري من عنده. ensuite ديت اون باليت دو لا مارك زويفا، سي لا اريستو، جايه كيما هاك. شوفوا الباكاجينغ شحال شباب. لو سول بتي بيمول في زويفا ما عندهمش ان ميغوار، مي بون شوفوا لي كولور الداخل شحال شابين، سورتو هاد لو بلو هنا، لو اورانج، هاد لو فير كاكي، بزاف لي كولور شابين. هاي لي كيفاش تجي بزاف لي كولور شابين عجبوني بزاف. و لا كاليتي تاع لي برودوي تاع زويفا ما عندي ما نهضر باسكو لا بيغمونطاسيون كلش توب. ensuite ديت اون باليت تاع سيفورا، سي لا فينتاج افكت فلتر، عنده 3 موديل. انا ديت هاديه باسكو عجبتني، سي دي نيود لداخل. دوك نحلها نوريها لكم. لي كولور تاعها بزاف شابين، لو باكاجينغ بزاف شباب. شوفوا الباكاجينغ لداخل شحال شباب، جايه كيما هكذا، والداخل فيها ان ميغوار كبير وهملك لي كولور اللي فيها لداخل. دونك كاين دو نيود، دو برون، دو مارون، فيها بزاف لي كولور، كاين المات وكاين الاريزي، بزاف شابين لي كولور. دو لا ميم مارك هادي سي لا مارك اي دي سي كولور ميك اب. ديت دو باليت ان فيت، ديت وحده صغيره هكا تشبه لا تو فيست، لي باليت تاعهم صغار، توجور فيها ان ميغوار وهمليك لي كولور اللي فيها لداخل بزاف شابين لي كولور. كاين دو بلو، سناو نحي هدايا باش تشوفوا لي كولور. فيها همليك لي كولور، فيها دو فير، دو بلو، دو برون، فيها هنايا دي كولور نيود بزاف شابه. فيها دو مات وفيها الاريزي، سورتو هاد لا كولور، هاد لا كولور هنا وهادي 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 بزاف شابه، عجبتني بزاف. بور لو بري ماشي غاليه، وقيلا كانت دير 180,000 برك، و تري بيغمونتي. و في الكبيره توجور من لا ميم مارك، مي ديت واحده اخرى كبيره والباكاجينغ تاعهم حديد، عجبتني بزاف. الوغ هادي فيها ان بانسو، فيها ان ميغوار كبير بزاف كبير، وعامليك لي كولور اللي فيها.
شوفوا شحال بزاف كاين لي فاغ بوبيير فيها معمره. لي فاغ بوبيير كاين برون نيود مارون الفير ميليتير فير كاكي فيها دو نوار فيها بزاف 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 لي كولور فريمون. شوفوا لي كولور اللي فيها. ديت دو باليت دو شي ريفولوشن ديت لا فلاوليس بيوند هذه وديت لا فلاوليس 4 فوالا. ديت دو فلاوليس اي جو بونس كو تعرفوهم سي با لا بين نبقاو نحل فيهم. وديت اون بتيت باليت هكا دو لا مارك W7 الوغ سي جوست ان كو دو كور تاع هاد لا مارك. شوفوا عنده 3 موديل وانا ديت وحده فيهم ديت هاديه. شوفوا لي كولور اللي فيها ان فيت فيها دي مات و دي زيريزي تانيك. شوفوا هادوما لي دو كولور اللي هنا هنايا توب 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 توب. ديت هدايا de chez Sleek, c'est un coffret, fait un rouge à lèvres et une palette d'highlighter. Alors le rouge à lèvres عندي du Sleek, عندي وشريت تانيك Sleek, mais comme le coffret جاي كيف ou le prix moins cher على تشرو لا باليت وحده قلت ندير le kit complet خير. donc la palette جايه كيما هكذا جايه كامل دوري وكي تحلوها فيها ان ميغوار هنايا و ان بانسو وهم ليك لي 4 زايلايتر هنايا. هبال هاد لا باليت اذا شريتوها ما تزيدوش تحوسوا كامل على لي زايلايتر باسكو واحد لا بيغمونطاسيون. شوفوا ان شاء الله برك راح تشوفوا مع لا لوميير. شوفوا لا بيغمونطاسيون هبال هبال هبال. كاين واحد كريم وكاين 3 كاين واحد كريم وثلاثه في البودر جايه كيما هكا. ان فيت تحبوا تشرو لا باليت وحدها ولا تحبوا تشرو لو كيت كيما هكا. والداخل كاين ان روج ا ليفر ماتمي دو شي سليك جاي كيما هكا. هذا سي لو فرنش فانسي سي ان روز نيود راكم تشوفوا في الكاميرا فونسي مي ان فيت سي ان نيود. دونك فوالا بور لو كيت عجبني بزاف سورتو لا باليت d'highlighter. على بالكم بلي جادور l'highlighter donc c'était juste impossible ما نشريهاش. ديت un blush de chez Benefit, c'est le Hervana. Oups, طاح لي لو بانسو. دونك جاي كيما هكذا جاي شغل موزايك فيه بلان دو كولور فيه لو بانسو فوالا فيه هادي لوبيركول هنايا. عجبني بزاف مي وشنو ماشي بزاف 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 بيغمونتي مي بون عجبتني بزاف لا كولور. Et ensuite ديت un blush de chez L'Oréal. هذا c'est le blush caresse في numéro 106. Et la couleur c'est un pêche foncé بزاف شابه la couleur. ensuite ديت une base de la marque My Primer جايه كيما هكذا. عجبتني بزاف ان فيت تخلي ان افي ليسون في لابو تفلوتي لي بور تخلي ان افي شغل لو بو دو بيبي. عجبتني بزاف بور لو بري فريمون بزاف هايله. ديت ان هايلايتر دو شي ريفولوشن اشاك فوا يجيب فيهم ويجيب بليزيور كولور. انا ديت هدايا سي لو لوستر جولد نورمالمون سي لا تانت نورمالمون. دونك جاي كيما هكا واحد لا بيغمونطاسيون بزاف شباب بزاف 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 شباب. دونك سي ان ليكيد هايلايتر يشبه لي كوفر اف اكس. ديت هاد لو فون دو تان دو شي سيفورا اللي جاي كيما هكا فيه اون بيبيت ان فيت هو اللي دايراتو في لو فيزاج تاعي. اشاك فوا تقولوا لي ما واش كيدير لكم فون دو تان راني ندير هدايا تاع سيفورا بزاف هايل مي ان فيت هذا سي بور لي بو سيش لي في اللي عندهم لا بو غراس غير سي با لا بين باسكو مزيت ويخلي ان افي غلوي في لابو. دونك لي في اللي عندهم لابو سيش غير فونسي باسكو بزاف هايل هو اللي دايرتو في لو فيزاج تاعي باسكو عجبني بزاف. ديت ان فون دو تان دو شي Clarins la teinte 107 c'est le Skin Illusion Minéral et Plan Extract. Bref teint lumière effet naturel. حبيت نسيي لي فون دو تان Clarins عندي لي برودوي تاعهم مي لو فون دو تان جامي سييتو. دونك هاوليك لو باكاجين بزاف شباب و مازال ما سييتوش دونك كي نسييه نقولكم ان توكا فوالا. دونك ان فون دو تان دو شي Clarins. وديت من عنده ان فون دو تان دو شي Fenty Beauty لا مارك تاع ريانا في لا تانت 170 هاوليك
جاي كيما هكذا. مازال ما سيتوش هذا تانيك، مي ان توكا كي نسيه راح نقول لكم سي سور. ان توكا لو باكاجينغ بزاف شباب، وراني نحوس على لا باس تاعها مازال ما صبتوش. ان توكا اذا صبت لا باس سي سور كو راح نشريها. ensuite ديت دو شي ديور. هذا سي ان برونزر ليكيد. ان فيت تضحكوا عليا وعلى بالي كاينين راح يبداو هضره زايده، مي عجبني الباكاجينغ بزاف، عجبني الباكاجينغ وعجبتني لا كولور تاع لو برونزر. اون بليس برونزر ليكيد، دونك تقدروا تخلطوه مع ان فون دو تان يكون كلير، زعما تكونوا في الصيف تكونوا برونزي وما يكونش عندكم ان فون دو تان على حسب لابو تاعكم. دونك تقدروا تخلطوه هدايا مع الفون دو تان تاعكم باش تكون عندكم لا ميم بو لا ميم كولور تاع الفون دو تان مع لابو تاعكم. وعجبني بزاف. ميم تقدروا ديروه بالكونتورينغ وكلش، ولا كوم بلوش هكا بوغ دوني ان افي بون مين. عجبني بزاف. ديت هدايا سي لو سبراي فيكساتور دو شي لوريال، سي لو انفايبل فيكسينغ ميست فيكسينغ ميست بزاف واعر. بغيت لازم تخلطوه مليح باسكو فيه شغل لابودر، لازم تخلطوه مليح وتفيكسيو به لو ماكياج تاعكم مع الاخر en même temps pour enlever هذاك ليفي بلاتر تاع لا بودر وكلش. كوا دوتر جي بري دو شي نارز ان هايلايتر بزاف شباب، جاي كيما هكذا. هذا سي لو مالديف، جاي هكذا داخل فيه ان ميروار وهاوليك لايلايتر. شوفوا شحال شباب، جو في سواتشي هاوليك هنايا ان شاء الله بك راح تشوفوه بزاف شباب. ديت دو شي لا مارك دبليو 7. ان فيت هاد لا مارك راني نديكوفري فيها بالعقل وراهي تعجبني فريمون. هذه سي اون باليت دايلايتر جايه كيما هكا، فيها ميروار كبير وفيها هادوما كامل سي دي زايلايتر. هنا كاين 4 صغار وكاين 2 كبار، عجبوني بزاف. و شغل ميم لا بيغمونطاسيون كلش فواو هنايا. هدايا نسواتش لكم هذا هنا هاوليك، عجبني بزاف. دونك هادوما كامل سي دي زايلايتر و فريمون كاين بزاف، دونك كاين بليزيور كولور وكاين بزاف لي زايلايتر. ديت دو شي دولميا، هاد لا مارك ما نعرفهاش مي حبيت نسييها. ديت ان فون دو تان و ان انتي سيرم، كنت حابه نسييها صبتها عنده ديتها قلت باش نسيي بوركوا با. فوالا بور سا. دوكا راح نوريلكم هدايا دو شي ايف سان لوران. ان فيت هذا سي ان كريون دوو، عنده ان كوتي نوار و ان كوتي روز. هاوليك فاش يجي. هنا عندكم وين لو كريون، عندكم على بالي مش حتشوفوا مي بون، عندكم ان كوتي روز و ان كوتي نوار هنايا. دونك تقدروا ديروا ان اومبري ليبس ولا تقدروا ديروا دوبل لاينر. فوالا بزاف شباب، عجبني بزاف. وهنا عنده ان كوتي استامبور، دونك تحبوا تستامبيو. فوالا بور سا. ensuite واش ديت تانيك؟ ديت ان ماسكارا دو شي نوسيبي، جاي كيما هكذا في الدوغي، مازال ما سييتوش مي ان توكا غير نسييه نقول لكم سور سناب. اذا ماراكمش تبعوا فيا سور سناب خليكم لو سناب تاعي هنايا، روحوا تابعوني باسكو اشاك فوا نوري لكم لي زاشا تاعي اون بروميير اي نوري نقول لكم لافي تاعي غدوه من داك كي نسيي ولا. دونك غير روحوا تابعوني في سناب باسكو على بالي راح يعجبكم الحال ديجا باسكو نقعد نقصر معاكم ان ميم نوري لكم كلش سور سناب، سي بلو فاسيل على لي فيديو. Bref, dites un mascara de chez Nocibé. Quoi d'autre? Oui, dites Hadaya, le Boeing. Le Boeing, c'est un de chez Benefit. Hadaya, c'est un anti-cerne. À chaque fois sur Snap, تقولوا لي منال واش راكي ديري كم anti-cerne وكلش. En fait, انايا ندير un correcteur كيما هكذا. راني نستعمل هدايا تاع Benefit، ندير le correcteur ومن بعد ندير un anti-cerne. Voilà, pour camoufler bien les cernes ديالي باش ما يبانوش. دونك هذا اذا حبيتو ان تروك كي كاموفل بيان لي سيرن ديالكم، هذا غير روحو تشروه باسكو بزاف هادي. ديت ان اوتر هايلايتر. ان فيت راني افون مع لي هايلايتر ما فهمتوش بيا. ديت ان هايلايتر دو شي لوريال، هذا تاني كديتو من عند لو ماغازان ريحانه. هذا ماشي تاع صح، هذا اون ديغي الذهب ذوبوه ديجا، عنده اون تيكستور موس
شوفوا عنده une texture mousse و ونحسن نصوتيه لكم. هذا وحده شوفوا هاوليك. هذا اذا درتوه ما لازمش ماكيو بزاف باسكو j'adore l'highlighter. Bref, هذا وحده. هذا l'highlighter وحده تاع لوريال باسكو بيغمونتي on dirait دهب و عنده une texture bizarre. J'adore. Voilà. Quoi d'autre باش ما ننساش. Oui, هذا c'est juste impossible ما نوريهولكمش. En fait هذا التوب اللي راكم تشوفوا فيه تاع ديور. هذا c'est une ombre à paupières liquide في التوب. جايه في هاد لا كولور في الفيولي يا البنات. واحد لا كولور واحد لا بيغمونطاسيون واحد هاوليك راني درتو هنا و تيستومبيوه. شوفوا لا كولور شوفوا كيفاش تبريي وكلش بزاف شابه. دونك هذه في الكولور فيولي. دوماج ما عندوش دوطخ كولور باسكو سينون نديهم سي سور. تعرفوني مهبوله انايا ندي كلش. انسويت باش ما ننسى والو ديت ان ايلاينر دو شي ارتيستا. هذا ابارمون كاملين يشكروا فيه هذا الايلاينر دونك ديتو باش نسييه. ديت هاد لومبر ا بوبيير دو لا مارك دوغلاس. هاوليك كيفاش يجي لداخل و سي ان بلو. هاوليك شوفوا شحال شباب بزاف شباب. Et ديت de la marque Camille Alban un autre eyeliner جاي كيما هكا ليكيد hyper noir. ان شاء الله بك راح تشوفوا. هاوليك دخل باش تلقى يدي بزاف نوار وبزاف هايل ويشد توت لا جورني وعنده ان افي مات. بور لي روج ا ليفر انا حاطه كلش هنايا enfin ماشي كلش مي لا موتيي. ديت 3 روج ا ليفر دو شي ماك. C'est la gamme Broke Candy. Des 3 couleurs. L'oula هي هذه. ديت غير دي نيود. هاي لك لا كولور ان شاء الله راح تشوفوا بزاف شابه لا كولور فريمون. هاي لك لا بروميير كولور. هذه سي لا فيتيش. هادو ديتهم عند لو ماغازان ريحانه. هذا سي لو بلومفل و لا كولور تاعو جايه هكا. شوفوا شابه لا كولور مانيفيك. دونك هذا سي ان روز نيود بزاف شباب عندهم ان افي ماتا. و هذايا سي لو ليب بلوسوم. هذا جو بونس سي ان روز. وي سي ان روز جاي كيما هكذا. وهذا اذا درتوه عرفوا بلي مش حيتنحى لكم باسكو سيتو هبلت باش نحيتو. بريف من عند نوسيبي ديت 3 روج ا ليفر كيما هكا. سي لي ماتيسيم ليبستيك. ديت ان روج ان نيود و ان برون. بزاف شابين هادوما لي روج ا ليفر عجبوني بزاف. دو لا مارك اي ام بوبا جاي كيما هكذا. لا كولور تاعو لازم نسواتيها لكم باسكو هكا مش حيبان لكم. لا كولور عجبتكم كاع كي درتها و تنابيت عجبتكم كاع. هاي ليك لا كولور سي ان مات مانيفيك. لازم نحي لو سواتش باسكو سينون ندير ديغا بتريكويا. دو شي ديلي بلوس ديت 2 جومبو. واحد لاني دايراتو هدايا لاني دايرتو في لي لافر تاعي وعجبكم كاع. في لا ديرنيير فوتو تاعي تاع انستغرام هبلتو على لو روج ا ليفر ما نالوش من الروج ا ليفر ما نالوش من الروج ا ليفر كي دايره. راني دايره هدايا ما عنديش لا تانت تانت 09 وهذا الروج 02. عندهم ان افي غلوسي البنات اي سون با مات. هدايا دو شي دوغلاس سي لو الترا شاين ليبس جاي كيما هكا. هذا سي ان غلوس. هاي لك لا كولور سي ان غلوس رايح للسوريز بزاف شباب. ما عندوش لا تانت ما كاينش لا تانت مكتوبه راني ندير ونمسح. هذا ديت ان غلوس en même temps c'est un soin de chez Dior. هاوليك كيفاش يجي.
جاي في النيود. الوغ لا كي ديروه البنات اون ديري درتو مرايه في شواربكم، عجب بزاف هايل، عنده ريحته بزاف شابه. دونك هذا ديروه كوم غلوس اون ميم طون سي ان سوان بور لي ليفر، عجبني بزاف. سي لو 311 ماجيك. و دو شي سياتي راني زرب باسكو طولت دو شي سياتي ديت دو روج ا ليفر. سي لو هادوما سي لي ليكيد كروم، دونك عندهم ان ايفي كرومي في لي ليفر. هدايا سي ان فيولي، دوك نصورتيه لكم ان شاء الله برك راح تشوفوا في لا كاميرا. هذا سي ان فيولي هاوليك. اي هذا سي ان روز جولد. هذا وحده، هذا عنده واحد لي نيونس. شوفوا هاوليك، هذا وحده. هذا سي لو لونا. وهذايا لو فيولي سي لو زودياك. Voilà. Ensuite, dites de la marque Eredu, un truc comme ça. Un rouge à lèvres. عجبني بزاف. هاوليك شوفوا شحال شباب. C'est un prune. La marque تاعو بزاف واعرة. Eredu normalement. Bref, voilà. عجبتني بزاف la couleur. ديتها. Voilà pour ça. Dites un rouge à lèvres تاع مودا parce que comme j'adore la marque Moda. Du coup, dites un rouge à lèvres في numéro 3 parce qu'à chaque fois تقولوا لي مانا شنو الروج à lèvres كي دايره surtout في لي فيديو نديرو بزاف. هو هدايا في الانفينيتي في numéro 3. سي مون روج à lèvres préféré. واحد ما يقدرش باسكو هذا وحده. ديت 4 rouge à lèvres de chez Note باسكو كان دايرهم غير ب40,000. ديت هدايا في نيميرو 5. هاد لو روز نيود بزاف شباب. هدايا سي numéro 306 Kiss Blossom. C'est un rouge. Obligé un rouge qui تشرو un rouge à lèvres. زعما تشرو une collection تاع rouge à lèvres هكا لازم تدو un rouge. C'est juste le basique. هدايا c'est le 302 Mirage. بزاف شبه هاد لا كولور. C'est un nude. بزاف شبه هاد لا كولور. Et le dernier, c'est le 6 Playful. كيف هذا le nude بزاف شباب. هذا رايح للمارون بيش بزاف شباب. Voilà pour note. Dites ensuite 4 rouges à lèvres. على بالي مهبوله بلي rouges à lèvres de chez Bourjois. هادوما c'est les rouge velvet the lipstick. En fait هادوما عندهم une texture très bizarre. فوق البيزار ما كاش. هذا كي تحكموه زعما نحكموا هاد لا كولور كي ديروها شتو زبده كتحل. شتو زبده شوفوها. شتو زبده يزلق وحده. شوفوا هوب هكذا كي ديروه في لي ليفر تاعكم يكون هكا كريمو. 2 minutes après يولي مات on dirait rouge à lèvres liquide mat. يولي ناشف كيما لي rouge à lèvres liquide mat. هذه ما فهمتش. on dirait درت ان rouge à lèvres liquide ماشي هكا ا ريزون. بزاف بيزار هاد لو rouge à lèvres وبزاف هايل ما يتنحاش كامل. هدايا ديت في النيميرو 4 ديت في النيميرو 6 ديت في النيميرو 2 وديت في 7. هامليك لي كولور. ديت 2 نيود و 2 فونسي. بزاف هايلين هادوما لي rouge à lèvres. اذا راكم حابين لي rouge à lèvres بزاف هايلين هما هادوك. Des 2 rouges à lèvres de chez Matmi, c'est les slick. Alors واحد جاي في الميتاليك وواحد جاي مات. alors في المات c'est le bitters sweet وفي الميتاليك c'est le roasted rose. هامليك بزاف شابين. دوكا on va passer à ça. علاش راني نجري. ديت de la marque Love. هاد le rouge à lèvres بزاف شباب. donc c'est un rouge à lèvres liquide mat. Avec la couleur. Donc c'est un rouge framboise. بزاف شابه la couleur. De chez NARS des 3 rouges à lèvres كيما هكذا.
هامليك بزاف هايلين. الاول اللي ديتو في الروج سي لو دونت ستوب، نزواتيه لكم هاوليك. pigmentation très opaque, pigmentation rien à dire, donc c'est un rouge. في nude c'est le slow ride هاوليك magnifique. ديما نهضر هاوليك هنا. Et le dernier c'est le warm leatherette. Bref, il est la couleur. C'est un violet rose magnifique. De chez Nars toujours. Non, نسيت واحد باسكو ديت 4 ماشي 3، ديت 4. هذا c'est le walk this way. وهي لك لا couleur. C'est un nude رايح للغوز. C'est un bois de rose. Voilà. Toujours de chez Nars ديت 3 اللي جايين كيما هكذا. هادو ما تيبقاو من عند لو ماغازان ريحانه، ديتهم من عند لو ماغازان ريحانه. ديت 3 كيما هكا ما يشبهوش لهادو، غيان افوغ. هادوما واحد اخرين. نحي لو سواتش باش تشوفوهم وحدهم. لو بروميي ما فيهش لا تانت. bref جاي كيما هكا نيود هاوليك magnifique. ان شاء الله برك راكم تشوفوا. c'est un nude. le deuxième toujours un nude اللي رايح للغوز. ان شاء الله برك راكم تشوفوا لي كولور هاوليك هنا magnifique بزاف. هذا وحده. و لو troisième هذا c'est un prune. voilà. toujours من عند دارز ديت لو ميني كيما هكذا. هذه سي لا تانت هوت بلودد. سي ان نيود هاوليك بزاف شابه لا كولور، بزاف شابه لا كولور. اللي بغي نخليها لكم من بعض انفورماسيون. وديت لو ميني في النهار. هذا عنده اون سول كولور برك روج. هاي لك لا كولور. هبال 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 وحده. هذا صغير جاي كيكون. فوالا بور سا. دو chez مارك جاكوبس ديت 2 روج à lèvres. نحي لي سواتش باش تشوفوهم. Le premier c'est le Truth or Bear. bref l'accent anglais تاعي دا يروح. هاوليك لا كولور. هذا واحد لا تكستوريال البنات عندهم ما نهضرش خير. لا troisième couleur جايه كلير مي ان توكا انا ديت لي دو اللي كاينين اللي شابين. لو دوزيام سي لو سلو بيرن. هايليك هذا سي جوست ان كو دو كور. واو بريف راهم يبانو يتشابهو مي با دو تو. فوالا هذا جاي فونسي هذا جاي كلير. بزاف شابين لا تكستور تاعهم وحدها. اي اون ديرني انفان كملنا ديت 3 روج à lèvres de la marque Kevyn Aucoin. جايين كيما هكذا. نحي لي سواتش باش تشوفوا. لو بروميي سي لو Twilight Lotus. شوفوا لا كولور شحال شابه البنات. بزاف شباب بزاف شباب بزاف بزاف شباب. سي ان فيولي شغل مارون غري. بزاف شباب بزاف شباب بزاف شباب. وهذا ما فيش لا تانت désolé. c'est un nude magnifique. et le dernier c'est le Samilk. هايليك magnifique. La marque Kevyn Aucoin, j'adore vraiment. Donc voilà pour les achats de Kamali Renah.
نسقمها باسكو راهي اون مونتان هنايا تاع المكياج. بريف malgré que نسيت pas mal de choses mais وريت لكم quand même la moitié تاع لي زاشات تاعي ما درتهمش كامل على ضربه البنات اشاك فوا نشري voilà c'est pour ça. Donc voilà les بنات pour la vidéo, je suis là de je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.